بما ان كل الناس نزلت الكحك العادي، احنا جبنا لكم اختراعات الكحك السنه دي. العبد بلبن، زيرو شوجر، سيبس، بالمي. حلويات ابو اللبن. اول براند هنجربه العبد منزل اختراعات كتير، هنحط دول على جنب ونجربه. اول حاجه معانا ان العبد الغريبه الوايت لوتس. هي غريبه عاديه جدا بس عليها وايت شوكليت وجواها لوتس، فهنشوف مع بعض هي عباره عن ايه. يلا بينا. يلا، ريحتها حلوه جدا، يلا ندوقها. يا ولد الجنيه، ده اختراع في التمام. انا في العادي ما بحبش الغريبه بس حبيتها الصراحه. هو اللوتس اللي جوه شويه مش كتير، بس الغريبه طعمها حلو قوي. غريبه عادي، الذوبان بتاعها الطبيعي، الوايت شوكليت بتاعها مش منشفها، طعمها كويس جدا، واللوتس بتاعها تحفه وممتاز. اختراع حلو جميل الصراحه، حلو جدا. تاني حاجه معانا الكوكيز شوكليت تويست. الكوكيز كوكيز عاديه، فيها وايت شوكليت وفيها شوكولاته عاديه. طبعا الشوكليت شيبس من فوق، نشوف عباره عن ايه بالظبط وطعمها عامل ازاي في الاختراع. هي عليها شوكليت شيبس من فوق، ده الشكل بتاعها. جامده بني قوي. فكرني ببيمبو. بيمبو بيمبو البسكوت اللي عليه شوكولاته، شبه بيمبو بالظبط. يعني الشوكولاته العاديه بتفكرني ببيمبو، الناس اللي عارفه بيمبو. حلو قوي. انا عايز اقول لك ممكن تكون دي اكتر حاجه هتعجبني الحلقه دي. انا اول مره عامه اكل كوكيز، يعني ما اكلتش كوكيز قبل كده، بس هي شبه بيمبو، يبقى انا اكلته قبل كده. بعد كده وايت شوكليت عليها برضو شوكليت شيبس من فوق، ده كده شكلها. يلا ندوقها. الكوكيز اصلا كاكاو من جوه. فعلا كوكيز طعم كاكاو طاغي فيه. والشوكليت شيبس بتاعه طعم الشوكولاته برده واضحه جدا. الشوكليت شيبس بتاعه برده يعني يعتبر نفس اللي فاتت، هو بس غالب عليها طعم الكاكاو. وكمان العجينه بتاعت الكوكيز نفسها ناشفه شويه اكتر من الشوكولاته العاديه، بس هو كاختراع طعمه جميل. عاجبني قوي اللي هي الشوكولاته العاديه اكتر. كحك فستق. هل الكحك الفستق ده بقى الفستق، كنت لسه هقول لك الفستق هيبقى بره ولا جوه في شكل الفستق من جوه؟ وانا ملاحظ حاجه مهمه، الكحك شكله دايب وده بيوضح مكسر خالص ان في سمنه بلدي زياده. كمان العبد عامل حركه حلوه كده، جايب لنا حاجه زي الملاحه كده عشان نحط بيها السكر. تعال نحط السكر بقى ونشوف السكر هيبقى على قد الازازه ولا اكتر منه. ده منظرها كده بعد ما حطينا فيها، ده كده شكلها. عاملين فيها خرام ضيقه عشان لو عايز تنزل شويه صغيرين، وناحيه كبيره. تحب السكر كتير ولا شويه؟ يعني في المتوسط منه. ما فيش متوسط شويه كتير. يعني ممكن حبه كده. ايوه تاني بس كده. انا هدوقها الاول من غير سكر بصراحه. طب ماشي، دوق انت بسكر، انا هدوقها من غير عشان ما بحبش السكر. كحك بالفستق، بسم الله. مش بصوص الفستق، ده هو جواه فستق. بس الكحك دايب قوي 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 قوي. كحك فستق محشي فستق من جواه، مش مجرد صوص، لا قطع فستق بالفعل. في اكتر من حبايه، يعني انا اكلت حبايتين وفي حبايه في النص التاني من الكحكه. كحكه دايبه وممتازه، يعني الكواليتي حلوه. يلا نخش في اللي بعده. بعد كده معانا الكحك المشوكلت، ده كحك عليه صوص شوكليت من بره. نفس القصه برضو، جايب معاه الملاحه دي او السكريه بقى. سكريه. طيب هندوقه كده، بالتالي هو مش هيبقى محتاج سكر، ده شكله كده. يلا ندوق. ناقص حاجه، طعم السمسم هنا كان باين، عالي قوي. وعايز اقول لك الكحك هنا خشن، التاني كان ده خشن. بس طعم السمسم حلو قوي. انا اول مره اكل كحك بالشوكولاته، مش وحش، مش وحش، بس وعايز اقول لك ان الشوكولاته مش طالعه طعم الكحك عادي يعني. طعمها حلو صراحه، حلو. يلا نخش على اللي بعده. اخر حاجه من العبد هو البسكوت المشوكلت، ده شكل العلبه بتاعته كده. بسكوت عليه طبقه من الشوكولاته. بسكوت عادي خالص، بس ريحته حلوه قوي، وشكله شكل الكوفرتينا. بسكوت الكوفرتينا شبه البسكوت اللي بيتباع في المحامص اللي عليه السلوفانه الخضراء بتاع العيد، اللي هو البسكوت البيضاء. يلا ندوق. بسم الله. هو نفس الطعم. فرق ان ده ويفر وده بسكوت، بس قريبين من بعض جدا. بس كاختراع حلو جدا على فكره. وشكله جميل، ونوع الشوكولاته اللي مستخدمينها كويس قوي. كويس جدا. يلا نخش في اللي بعده. تاني حد معانا النهارده براند زيرو شوجر باي كيتونيستا. يعني كيتونيستا جاي من الكيتو، من الدايت. البراند ده اكتر للناس اللي بتعمل دايت او الناس اللي عندها مقاومه انسولين او سكر مرتفع، لان كل الكحك او الغريبه او كل منتجات العيد بتاعتهم محسوبه السعرات، معموله بدقيق اللوز وسكر ستيفيا. تعال نفتح كده مع بعض. هي فيها انواع كتير، فاحنا هنفتح نوع نبدا نجربه ونشوفه مع بعض. اوريكم شكل العلبه كده، ده شكل العلبه. لو عايزين تعرفوا مكوناتها برده مكتوب على العلبه من ورا. اقول لكم المكونات بتاعتها: دقيق لوز ودقيق جوز هند، مونك فروت، بيض، زبده نيوزيلندي، وستيفيا، وسمسم، وسمن فلاحي، وفانيليا، وكاكاو خام، وشوكولاته محليه بالستيفيا. هو الباكنج بتاعهم حلو، يعني شكل العلبه حلو قوي 3 دي كده. هنفتح بقى ونجرب. اول حاجه ممكن نبدا بيها، دي اخر حاجه هنبدا بيها عشان مش عارفين اسمها. اخر حاجه هنبدا بيها. تشرب ايه؟ فراخ.
بوكس زيرو شوجر في اشكال مختلفه من الكحك والبيتيفور والبسكوت. بالنسبه للكحك معانا كحك ساده، كحك ملبن، وفي النوع الرابع لسه هنشوف مع بعض هو عباره عن ايه. وكمان البوكس فيه نوعين بسكوت، بسكوت الساده العادي او البسكوت الفانيليا والبسكوت الشوكولاته، وفي غريبه وبيتيفور وسابلي. كمان موجود بديل السكر الدايت ده سكر ستيفيا. هنبدا كده مع الكحك. كحك الساده منزلين في البوكس منه 4 قطع، شوفوا مع بعض. شكلها حلو على فكره، مهريه برضو خالص وصغيره يعني مش كبيره. هي ريحتها كحك، مش عارف دي لوز ازاي بس هي ريحتها كحك. ريحتها كحك عادي خالص. بسم الله. فيها سمسم، سكر ستيفيا مودي الطعم مش زي السكر العادي بس هي مش وحشه. سمسم زياده. سمسم. والله تجربه مختلفه يعني ما ضايقتنيش خالص، تجربه يعني ممكن اجيبها تاني. حلو. طعمها قريب في افتر تيست سمسميه كده بتاعت هو سمسميه والله سمسميه. بس هي طعمها حلو ومش حاجه شاذه عن طعم الكحك اللي احنا عارفينه. بس خفيف. سمسم سمسم فيه زيت، بس زيت فيها جامد. تاني حاجه تحت الملبن نفس الموضوع برضو 4 بس دول النقشه باينه فيهم اكتر شويه بتاعت الكحك. ده تحت الملبن حاسس قوامه اتقل شويه. هو مكتوب عليه ملبن بس هو فيه من جوه عجوه. بص مش باين قوي بس هنشوف. ممكن حشو جوه شويه. ما هو يعني هو الكحك اسود بس هم كاتبين ان هو ملبن. بسم الله. ده عجوه ده بقى عجوه مش ملبن، هم كاتبين غلط. نفس طعم الكحكايه العاديه برضو بس جواها عجوه. لا يعني خالص. العجوه خفيفه خالص من بعيد خالص. لا ما عجبتنيش. بعد كده كحك عين جمل، ويا رب يطلع عين جمل ولا يطلع لوز او سوداني على حسب. دي برضو قوامها ممكن مش اخف من اللي فاتوا. والسمسم برضه موجود عليها من بره كمان. بسم الله. عين جمل. زي الاولانيه بالظبط الساده، هي حلوه قوي والسمسم باين، والعين الجمل ما زودتش يعني ما ضافتش جامد، بس هي الساده او ما فيهاش عجوه طعمها احلى بكتير من اللي بعجوه. دي حلوه جدا اللي بعين الجمل دي. انا عايز اقول حاجه بس ما عجبنيش والله، ما عجبني عادي جدا خالص. اخر نوع من الكحك في العلبه معانا وده اللي لسه مش عارفين هو عباره عن ايه، فهنشوفه مع بعض. تقريبا ممكن يكون فستق او ملبن بقى. ممكن ده نوع الملبن. ممكن. حاسس ان هي اكبر. انا جالي امتلاء اصلا منها. انا حاسس انها تقيله اصلا. دايبه خالص. هتكون دي فعلا الملبن ولا ايه؟ بس هي اصلا دايبه. طب احنا هناخد دي المفروض في النص ماسكه نفسها. ده الملبن. ده ملبن. ملبن. طب خد لك بقى واحده سليمه وانا هدوق دي. مفيش واحده تانيه سليمه. وقعته يخرب بيتك. انا اول مره ادوق ده الملبن مش مسكر. انا شايف ان هي حاجه غريبه بالنسبه لي، يمكن انا عشان مش بجرب الدواء. لا مش انت لوحدك. مش غريبه يعني مش عارف. لا مش حلوه خالص. بعد كده معانا البسكوت المشكل ال6 قطع ده هنفتحه برضو. بفتحه برضو. تعال عنده البسكوت. طبعا البسكوت بيحب ايه؟ بيحب السقسقه. بس ندوق الاول. ندوق الاول. انا خايف يكون في سمسم زي الكحك. بحبه زي ده عادي. الاستيفيا مش راكبه معايا. سكر الاستيفيا مش راكب معايا في الحلويات دي. افتر تيست مال يتيم. مش وحش بس تقيل. انا اصلا من اول ما بدانا الكحك بتاع العلبه دي بتاع الزيرو شوجر الحاجه نفسها تقيله يعني. انت ممكن تاخد وعدتين كحك وتشبع، مش زي مثلا الكحك العادي ممكن تضرب واحده واثنين وثلاثه واربعه. هو مش وحش بس مش حلو. مش حلو. هو عادي. هو مش عاجبك؟ مش عاجبك خالص؟ مش حلو. مش بسكوت صح؟ لا. بس الناس اللي عامله دايت والله يبقى كويس جدا، والناس اللي عامله سكر طبعا مش احسن ما هو بياكل حاجه من غير ملح من غير هيعجبك سكر جدا. هيبقى جميل. انا واحد بحب السمنه عادي. انا راجل مدهن. اللي بعد كده معانا البسكوت الشوكليت. يلا تعالى نص ونص بقى نص عشان ونص. يلا ندوق الشوكولاته كده. بسم الله. طلعت ناعم. هو ده الكاكاو طعمه طاغي ما فيش، والسكر قليل قوي شكله. عارف انت لما تيجي تخبز حاجه على الناشف كده ما تحطش عليها زيت ولا سمنه تطلع. طب هو بجد مش بكتيريا بس ما تقيموش مش عارف. طعمه قريب من سد الحنك الناشف. سد الحنك كده بيبقى ناشف والله بجد. بعد كده معانا الغريبه. احنا بقى نحاول نسرع العلبه ونسيبها للناس اللي عندها السكر. بالسلامه ربنا يشفيهم. يلا بينا. طيب هي الغريبه عاديه خالص محطوط عليها من فوق حته ايه دي؟ عين جمل دي ولا فستق. فستق محطوط عليها يعني قطعه فستق. ربع قطعه فستق. ربع كده. يلا ندوقها. خلي بالك الفستقيه تخلص. طعم جوز الهند قوي جدا. ما بدلين السكريات والحاجات اللي في العلب العاديه يعني. هنا طعم الطاغي في الغريبه جوز الهند مش الذوبان بتاع السمنه. هي مش وحشه ولكن مختلفه. عايز اقول لك ان البوكس كله مختلف على فكره. هو يعني كله حاجات يعني تجارب
جديده. جديده بالنسبه لي. بس عايز اقول لك الناس اللي يعني عايز تاكل حاجه منخفضه السعرات، الحاجات دي هتعجبكم قوي. عايز اقول لك ان الكحك، كل انواع الكحك، الكحكايه واحده فيها 67 سعر، البسكوت 72 والبيتيفور 74، وكل الحاجات دي اصلا من غير سكر، يعني ما فيهاش سكر، كلها بدائل سكر، بديل طبخ، ودي حاجه كويسه. يعني كون ان هي ما فيهاش سكر بس طعمها مسكر، دي حاجه كويسه بالنسبه لاي حد حابب ان هو يمشي على نظام ويحتفل بالعيد عادي. انت هتاكلها ليه يا ابني؟ بطنك هتتملي، ما تاكلش للاخر، انا بقعد اشيل بحاجه من ايدك، خلي بالك. ما هي 67 كالوري. بعد كده معانا البيتيفور. البيتيفور بالنسبه لي عشق، فالناس دي لو لعبت في البيتيفور بالنسبه لي لعبت في الثوابت. طب بص، تاخد دي طعم ودي طعم، وفي علبه ثانيه برضه، فايه يعني دي عشان نبقى كل واحد بياخد. هو مبدئيا لعبوا في الثوابت. شكله مش بيتيفور خالص، ولا ملمسه ولا شكله ولا ريحته. انا حاسس ان هيحصل لي ايرور في باقي الحلقه. بس والله ما تعرف. بسم الله الرحمن الرحيم. كادوتي العاديه الاول. يعني ممكن يعني بتخليني دلوقتي لو معايا خنجرين اجيبهم كده وارشق واحده في قلبي. ناشف بصموت ناشف. ده مش بيتيفور، ما فيهوش البيتيفور، ما فيهوش. انتوا ما تصدموش، هو كده دايت، يعني ده مش بنقيمه زي الباقيين. يعني لو انت كنت قبل ما تعمل دايت متعشم تاكل بيتيفور هيبقى بعيد، بس اهي تمام. انا وتتنزل. بس لذيذ في الموضوع، مفيش سكر، 67 كالوري. ده 74 كالوري. انت عارف حوار الكالوري ده بيفكرني بايه؟ النكته الصعيدي في الطياره لما المضيفه قالت له نحن على بعد 300 قدم، ولا يعني حد هيعد وراك. اخر حاجه معانا السابليه، هو عليه بقى شوكليت، احنا هندوق واحده كده يعني اللي هي الفكره وصلت. انت معاك قلب؟ انا ما خدتش قلب، ده وايت شوكليت. طيب هو طلع له قلب وانا طلع لي زي ما انتم شايفين كده. هو طلع له قلب وانا طلع لي دايره. ايه يعني؟ هو بعيد عن ملمس وطعم السابليه. هو بعيد عن طعم وملمس اي حاجه. احنا ايه اللي جابنا هنا؟ انا اوصف لك ايه ده. عارف طعم اللذيذه بتاعت مولد النبي؟ يا ابن اللعيبه، فود ريفيور. هو جابها، هي تايه مع الدماغ. انا عارف انها كانت تايه والله بجد. فعلا هي فعلا طعم اللذيذه بالظبط بتاعت مولد النبي. تجربه جديده حلوه، بس مش سابليه بالمفهوم بتاعنا، بس لذيذه ولذيذه. كده خلصنا زيرو شوجر. يلا نخش في اللي بعده. بعد كده معانا اكبر علبه كحك النهارده، بالميه. هي العلبه دي فيها كل انواع الكحك والبسكوت والغريبه والسابليه وكل حاجه. هنجرب بس الاختراعات، الحاجات اللي هي الساده والعاديه ممكن ما نجربهاش يعني. هنبدا باول حاجه البسكوت الشوكليت نص ونص. هو شكله مش شكل العبد خالص. هو شكله حلو كده. ريحته سمنه بلدي جامد. لا سمنه بلدي جامده قوي. ريحه سمنه عاليه قوي. سمنه عاليه قوي. ندوق. بسم الله. ريحه السمنه جامد. طعم السمنه واضح. الشوكولاته كويس في جزء من البسكوت. طعم البسكوت حلو، بس عايز اقول لك انها دسمه جدا، يعني مش هتقدر تاكل اكتر من واحده منها. السمنه البلدي فيها طعمها طاغي. والشوكولاته برضو غنيه فتقيله. البسكوته مش خفيفه خالص، بس حلو. يلا نخش في اللي بعده. بعد كده معانا البسكوت لوتس. هو مش بصوص اللوتس، هو المفروض ان هو بسكوت زي البسكوت اللي احنا بنشتريه زي بتاع الشاي وكده باللوتس. ده شكله كده. ريحه اللوتس طاغيه. ريحه اللوتس طاغيه فيه. له هو طعم البسكوت العادي. يعني مش حاسس باختلاف خالص. هو اللوتس جاي من بعيد قوي يعني، يعني مش قوي قوي يعني، بس بسكوت شاي عادي خالص. بعد كده معانا الكحك الشوكليت. ده الشكل بتاعه. طبقة الشوكولاته اللي فوق نضيفه قوي. انا شايف ان دي اقوى من العبد. احسن من العبد. يعني العبد نازل بالكحك المشكلت، بس بالميه عاملين الكحك المشكلت احسن. لا وتقيل برضو، او السمنه يعني السمنه قويه، او الزبده اللي مستخدمينها قويه قوي، طعمها باين قوي في الكحك والبسكوت بتاعهم. خش في اللي بعده. وجربنا انت البيتيفور. لا البيتيفور ده عشقك ده صح؟ قصه. الناس بتجرب الشاي بلبن مع الكحك والبيتيفور. انا بالنسبه لي السيفن. والله بجد السيفن. يعني جربه. طيب ده بيتيفور بالفستق والبندق كده عليه صح؟ فستق بس بيوقع بسم الله. فستق كتير. دايب، بس برضه نفس الكومنت، السمنه او الزبده تقيله قوي. المربى اللي في النص واضحه ومظبوطه، مش بتجزعك. والشوكولاته اللي فيها برضه مش بتجزعك، نفس الشوكولاته اللي موجوده في الكحك برضه. لا هو بالميه الصراحه الخامات بتاعته ممتازه. يلا بقى كده نخش على انواع الكحك. هم مش كاتبين عليها، بس في 5 علب كحك. افتحها كده نشوف دي محشيه ايه. عين جبل. عين جمل؟ عين جبل. ماشي. بسم الله. جامده. طعم السمنه فيه عالي طاغي. جامد. هو البراند كله شكل السمنه عنده عليه. لا مش ممكن. بس طعمها حلو قوي.
وطعم السمسم باين فيها، وهي من الكحك الناعم مش كحك خشن. فطعمها جميل. النوع اللي بعد كده اتوقع ده نوع ايه؟ افتح كده. قولوا بقى انتوا في الكومنتات ده ايه؟ انت بتفتح الباب لحد جاي لك. وريني يا عم ايه البازل ده؟ عجوه. عجوة. برافو، اللي كتب كده عجوه في الكومنتات دي جايزه. كحك عجوه. ناشفه قوي العجوه. انا خدت حته ما فيهاش عجوه فمش عارف اقيم. خد يا عم. خد انا دوقتها. عمرو بيلا. يا ريتني ما خدتها. لا ناشفه جدا. عجوه ناشفه قوي اهو. ناشفه ناشفه ناشفه. ده اختراع، مش اختراع، هو عادي بس مجلي. خش في علبه الكحك اللي بعد كده. شوف لنا بقى دي ايه؟ تفتكر دي ايه؟ وحشه قوي. شوف لنا دي ايه بقى؟ هتبقى طعمها طعم ايه؟ احساسي يقولوا ان دي فستق، هي مش مكتوبه بس انا ملبن. حاسس. انا حاسس عجوه. مش هاخد تاني عجوه. انا مش فاكر عجوه ولا دي شوكولاته. حطها بقى. شوكولاته. طب ادوق. دوق. ادوق. اكتبوا لنا في الكومنتات ادوق ولا مش عايز تتم. والله. لا مش الطف حاجه خالص. دي مجليه منهم، تاني واحده تجلي منهم. ده بقى عباره عن ايه؟ افتح كده. ماشي بسم الله. ساده كحكه ساده. انا خلاص مش يعني هدوق انا الساده. يعني هو تمام. احمد زي الحاج احمد. وكده تبقى اختراعات بالم خلصت. يلا نخش في الاختراعات اللي بعدها. هنخش بعد كده معانا بلبن اللي عامل خناقه كبيره قوي على السوشيال ميديا مع العبد. او عايز اقول لك ان هو يعني حتى العلب نفس المقاسات والالوان بتاعت العلب الثانيه، يعني هو فرق ديزاين بس بتاعت العبد وبتاعت بلبن. بلبن عامل السنه دي كحك، عامل كحك عجوه وكحك ملبن وبسكوت وكحك بيستاشيو. تعال نبدا مع اول حاجه مع الكحك والملبن ونشوف ونقول لكم. طيب اول حاجه معانا الكحك، كحك ملبن. ده كده شكل الباكجينج. هو برده جايب حاطط سكر سكينه. بص السمسم باين. بس هو الكحك حجمه كبير شويه عن العبد اه وباين عليه ان هو متغذي يعني. السمسم على الوش كده باين موجود. ماشي يلا ندوق كده ونشوف. بسم الله. كحكايه ناعمه قوي. مش تقيله. طعم السمسم فيها باين. انا شايف يعني حلو يعني هيخش المقارنه يعني شايف ان هو طعمه كويس وفي الاخر ممكن يطلع من افضل الكحك اللي احنا دوقناه النهارده. كويس جدا. هنخش في اللي بعده. طيب بعد كده معانا كحك العجوه. تمام. هو عامل الوان مختلفه في العلب بس هو نفس الباكجينج من جوه او العلب من جوه هي. السكينه معاك. تفتكر مين اللي هيكسب في الخناقه بتاعت العبد وبلبن دي؟ بص هو لحد دلوقتي عبد عامل اختراعات حلوه بس بلبن مفاجئني. صح كحك حلو. بلبن مفاجئني. كحك ملبن حلو. ماشي هي نفس الشكل برضو. يلا ندوق. بسم الله. لا الكحكه دي خشنه مش ناعمه زي الثانيه. والحاجه الحلوه ان العجوه نفسها مش ناشفه قوي، لا كويسه والكميه بتاعتها حلوه جدا. طيب انا شايف ان الكحكه برضه هي فعلا مش زي اللي فاتت بالنسبه للقوام بتاعها، انشف وفي نفس الوقت العجوه بتاعتها السكر بتاعها مش عالي مش هيجزع، وبرده ما حطيناش سكر فسكرها كويس ممكن تاخد منها كميه فعلا هي ما بتجزعش. ما بتجزعش معاك خالص. يلا نخش في اللي بعدها. تالت حاجه معانا البسكوت من بلبن. لسه مش عارفين هو البسكوت جوز هند او برتقال. هنشوف مع بعض. هنشوف مع بعض. افتح كده. مش قادر. لا جوز هند. لا جوز هند. جوز هند. جوز هند. طاجن طبيعي جدا ما فيهوش طعم جوز هند طاغي فيه قوي وطعمه حلو. عايز اقول لك ان هو خفيف. هو العنصر مش تقيل المشترك خالص. كله. بص يعني هو من خفته بص هو خفيف خالص يعني وطعمه حلو ومش تقيل يعني تقدر يعني تاكل منه شويه حلوين. تجيب شاي بلبن وتقعد تسقسق معاه كده يبقى تحفه. بس هو مش اختراع قوي يعني. وفي نفس الوقت بلبن كل المنتجات لحد دلوقتي اللي ملاحظ ان هي كلها خفيفه مش دسمه. مش تقيله خالص. مش تقيله خالص. يلا نخش في اخر حاجه من بلبن وهي كحك بيستاشيو. المختلف في كحك البيستاشيو من بلبن بقى المره دي ان الكحك البيستاشيو مش جوه، هو بره متغلف بره يعني هو طبقه كده صوص بيستاشيو واللبن جوه. فهل بقى ده هيخليها متفتته ولا ايه؟ حمص الصوص البيستاشيو. انا عايز اقول لك دي اكتر حاجه متحمس الطعم لها. بتاعه عامل ازاي؟ يعني هي مديها لها شويه من الدليفري بس اوريها لكم برده. ده الشكل بتاعها كده سايحه بطريقه بيستاشيو بقى. ايه ده؟ ايه ده ريحتها كفته. لا بيستاشيو. يلا ندوق. بحاول افهم بس جامده قوي جامده.
طيب كده خلصنا بلبن. عايز اقول لك ان الاختراع بتاع الكحك البيستاشيو ده حلو قوي، جربه هيعجبك جدا. وانت رايك ايه؟ بص انا رايي ان بلبن الكحك هو نازل فيه خفيف، عنصر الخفه في الكحك نازل في كل الاصناف بتاعته، سواء في الكحك البيستاشيو او الكحك الساده او العجوه او الملبن او البسكوت. الفكره ان انا بالنسبه لي لو اقول افضل منتج البيستاشيو بالصوص، لان هو الوحيد المتميز فيه. هو طعمه مختلف لان هو يعتبر هو الاختراع السنه دي. باقي الحاجات دي بيزك خالص، هي كحك بالعجوه وكحك ملبن وبسكوت. هي الميزه ان طعم البيستاشيو او الصوص بتاع البيستاشيو ما عندوش سكر كتير، فمعادل شويه مع طعم الكحك. يعني هو ما جزعنيش، طعمه حلو قوي. والاضافه نفسها مع طعم الكحك انا مش حاسسها شذت عنه، لا بالعكس هي ادت له اضافه. فلا انا ارشحه بقوه للناس تجربه، جميل جدا. بالظبط. والكحكايه كويسه، قوامها مش طري خالص ولا ناشف خالص، قوامها معتدل، في نفس الوقت سكرها مظبوط من غير ما تحط سكر. اللي بيحب السكر الزياده هيقدر يحط، يعني معادله ممتازه جدا. يلا بعد كده نخش في البراند اللي بعده مع افخم علبه بقى جات لنا النهارده، علبه سيبس. عايز اقول لك ان العلبه دي الوحيده اللي جايه ميتال، تمام. وعايز اقول لك ان رصه الكحك برده جواها شكلها حلو جدا. هنفتحها كده مع بعض. بص اصلا الشياكه تحفه، شكلها حلو جدا والباكجينج بتاعها حلو جدا. وعايز اقول لك ان اكتر حد عامل افتكاسات السنه دي هو تسيبس. تعالوا اقول لكم الاول قبل ما نبدا هي فيها ايه. فيها كحك ريد فيلفت، كحك جولد، فيها كحك شوفان، وفيها كحك فواكه، وكمان فيها كحك ماتشا وكحك بلو بيري، وغريبه فواكه وغريبه شوكليت شيبس. تعالوا نفتحها مع بعض كده ونشوف طعمها. يلا بينا. صعبان هنفتحها. ده الشكل بتاعها. تفتكر بقى طعمها زي شكلها؟ هنشوف، بس يعني انا في حاجات متفائل بيها خير وفي حاجات تانية مش عارف هتظبط ولا لا. يعني الماتشا ده اللي ما يعرفش الماتشا عموما يجي ناخد عنده. هو الماتشا ده عباره عن نوع من الشاي الاخضر الياباني، ففي ناس اللي مش عارفه. فاحنا هنبدا نشوف الطعم بقى العشبي نفسه هيبقى طاغي على طعم الكحك ولا لا. يعني هنشوف الافتكاسه دي ظابطه اصلا ولا لا. بس هنبدا باول حاجه كده كحك الريد فيلفت. هو محشي حاجه بس هي مش عارف. مربى طاوله. هو احلى حاجه ان في الافتر تيست بتاع الريد فيلفت في الاخر كده مدي طعم حلو قوي للكحك. افتر تيست اسبوسيد توت. لا والله الافتر تيست حلو قوي بتاع الريد فيلفت. وكمان محشيه من جوه. انا كنت فاكره في الاول ملبن بس هي مربى فراوله باين. طعمها حلو قوي. وزي ما انت شايف كده هي من جوه برده هي كلها لونها احمر على بعضها. يعني هو لونها احمر. هنخش بعد كده في كحك البلو بيري. ده منظر الكحك كده. مش عارف الميكس ده هيبقى عامل ازاي بصراحه. يعني بلو بيري مع الكحك. بسم الله. طعمه صناعي قوي. صناعي. عارف كده ما تروح تشرب او مش تشرب، عارف ما تروح تطلب تشيز كيك بلو بيري بس بتطلبها في كافيه، فهو مش محل حلويات، فبيبقى عنده الصوص اللي هو بيبقى قدام البار ده اللي هو الجريدينت اسمه ايه السيرب. هو طعم السيرب مش طعم بلو بيري حقيقي. يعني حاسس طعم صناعي قوي وموصل على الطعم بتاع الكحكايه في مزز كده، فمش عاجبني بصراحه. في مزازه في الاخر كده، مش الطف حاجه خالص. هنخش بقى اللي بعده ودي اغرب حاجه النهارده. المفروض دي كحك الماتشا الياباني. انا قلقان منها والله، قلقان منها. حاسس انها بقت في الحب. انا حاسس ان هي هتبقى حراقه، مش عارف في ريحه صح؟ شاي عشب كده بعيد كده. هو كحك الماتشا ده اللي ما يعرفش، الماتشا ده عباره عن نوع من انواع الشاي الياباني، بس مش عارف ايه الميزه اللي فيه ان هو يحطوه في الكحك. فهدوق واقول لكم التجربه شكلها عامل ازاي يعني. لبسناها كروتي. طعمها ايه؟ لا بجد والله ما عارف اوصف الطعم، بجد والله ما عارف اوصف الطعم. هي حاجه غريبه اول مره ادوقها في حياتي. انا عارف وصفها. هي كحك بالشاي الاخضر. عارف طعم الشاي الاخضر اللي هو الباكت ده بتاع رويال، مش التاني بتاع ازيس. وهي اصلا محشيه من جوه برضو حاجه زي مربى الشاي ده برضو الاخضر. ايه مربى الشاي دي؟ مفيش حاجه اسمها مربى شاي صح؟ يعني هي طعم قوي يعني كحك بالشاي الاخضر. مش عارف مين اللي ممكن ياكل حاجه زي كده، بس مش عجباني، مش حلوه يعني. وشاي اخضر ياباني صح؟ شاي اخضر ياباني. طيب كده احنا خلصنا افتكاسات الكحك. اخر افتكاس بقى موجود وهو الغريبه بالفواكه. معروف عن الغريبه انها بتبقى ناعمه خالص يعني، فمش عارف ميكس الفواكه المجففه مع الغريبه هيبقى عامل ازاي. يعني ما ظبطتش. هي فواكه مش عجباني، انما الغريبه حلوه قوي، ناعمه وهشه قوي ومن جوه متماسكه كده. حلو. بس الفواكه ما ضفتهاش. انا عندي مشكله مع الفواكه والله. مش حاسسها خالص. لا مش حلوه. الغريبه والكحك حلوين، بس الفواكه مش حاسسهم خالص. طب لو قلنا اكتر اختراع عجبك في الاختراعات دي ايه؟ اول واحد. هو فعلا عجبنا كمان كحك الريد فيلفت ده. طعمه تحفه. هو يترشح بجوه كمان. لو عايز تجرب ممكن تجرب الكحك بتاع الريد فيلفت ده. كده خلصنا تسيبس. يلا نخش على اخر براند معانا وهو حلويات
ابو اللبن. في افتكاسه عاملها حلويات ابو اللبن ما شفتهاش في باقي البراندات، اللي هي ايه؟ هو جايب كل الكحك والبسكوت والبوتيفور والحاجات دي جايبها كلها ساده وحاطط الصوصات في النص. يعني تعالى كده اوريكم المنظر ده كده، المنظر بتاعها. يعني هو جايب الكحك العادي واللي بالعجوه والبسكوت والصابلي اللي هو الشكل اللي هو عامله ده والبيتيفور والبسكوت حتى الشوكولاته والتاني الفانيليا، وعامل في النص كده نظام زي المطاعم مش زي محلات الحلويات. 3 صوصات، النوتيلا واللوتس والكراميل. هو ريح دماغه. هي بصراحه فكره حلوه قوي بالظبط. يعني قال لك اللي بيحب الساده ياكل، اللي بيحب السكر ياكل، اللي يحب النوتيلا ياكل، اللي يحب اللوتس لا. وعايز اقول لك ان الشكل نفسه بتاعها حلو قوي. يعني هي تنفع كهديه جدا هي برضو وتسبس بصراحه. شكلها تحفه، شكلها حلو. العلبه دي اسمها دايف ان فينجرز ديلايتس زي ما انت شايف كده، حلوه جدا. وعايز اقول لك ان انت لما بتطلبها السعر بتاعها نفسه حلو قوي. يعني هي كانت عامله حوالي 450 485، فالسعر حلو قوي وهي شيك جدا انك تروح لحد بشكل مختلف والشكل بتاعها. يعني تعال نفتحها بقى وندوق. هي الافتكاسه هنا في الصوصات، فهندوق على طول بالصوصات عشان هي فيها حاجات كتير. لو قعدنا ندوق حاجه مش هنخلصها. ده حجم الصوصات كده، يعني هي مش كبيره بس مش صغيره خالص. يعني هي النوتيلا بس حد واكل منها. انا عايز بس اتاكد ان الاخير ده كراميل ولا لا. كراميل. كراميل. ماشي، هنجرب ايه؟ البسكوت. هنبدا باول حاجه الشوكولاته اللي هي النوتيلا. هي حلوه بس هي مسكره قوي النوتيلا. حلوه بس مسكره. تعال ندوق اللي بعده الكراميل زي ما انتم شايفين كده. مظبوط، الكراميل مظبوط، السكر مظبوط بس هو خفيف شويه. اخر حاجه اللوتس. اللوتس بقى اللي تقيل خالص اهو. خطير. لوتس كراميل شوكولاته فعلا. لوتس كراميل شوكولاته فعلا. عامل فينجرز برده كده، هنجربها برده بالصوصات. انا هجربها باللوتس على طول بصراحه. يعني النوتيلا ما عجبنيش قوي. حلو قوي فكره ان الصوصات تبقى لوحدها دي. اللي عايز ساده ياكل لوحده واللي عايز بصوص. نجرب بالكراميل ونشوف. لا الكراميل تحفه. الكراميل تحفه. طعمها حلو جدا بس انا مش راكب معايا ان انا احط الشوكولاته اللي هو بسكوت الشوكولاته او البيتيفور عليهم. بس هي الفكره وصلت. انا عايز اقول لك ان شكلها حلو جدا والطعم برضه بتاع الحاجه. عايز اقول لك ان السكر فيه قليل عشان تعرف تحطه في الصوص، بس الصوص السكر اللي فيه عالي قوي. بس هي كتجربه بصراحه حلوه قوي. ولو هجيب في البيت انا ممكن اجيب من حلويات ابو اللبن. بص انا شايف ان حلويات ابو اللبن ان هو ما حاولش يظبط معادله السكر مع بعض الصوصات في البسكوت. يعني مثلا كان في الشوكولاته السكر عالي شويه، في نفس الوقت بقيه المنتجات انت حابب تجربهم بالصوص مفيش مشكله، واحجامهم يعني ممكن لو حابب تشوف احجامهم. ده بالنسبه للكحك وده بالنسبه للبيتيفور. تقدر انت تحكم بالنسبه لك، حابب تجرب بالصوص، حابب تجرب بالسكر او ساده، براحتك خالص. ماشي، دي كانت اخر حاجه معانا النهارده. لو عجبك الفيديو كان تسيب لنا كومنت وتقول لنا ممكن نجرب ايه في العيد او مطعم يكون على كيفك نجربه في الحلقه الجايه ان شاء الله. سلام.